يا ناظرا حالي أنا أرثي لحالي والمقام، أطرقت راسي وجرى دمعي على خدي ورام. هل تعلمون مشاعري دفاقة عند الختام؟ ماذا ترى يا صاحبي؟ هل تتركونا والسلام؟ جفني إذا أغمضته، أبصرت صاحبي لا أنام. يا صاحبي أنت الصديق وأنت خلي للأنام. إن يحجبوك عن العيون لأنت في جفني تنام. إني أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام. كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام. اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام. سبيل المنى ونحفظ دوما مكاسبنا، نزيد التخلف رمز الكسل، نشجع نحو البناء.